يا شباب يا شباب، هدوا هدوا هدوا. ما أصدق فيديوهات تسويتكم ما يوصلنا هيدا انتوما قبل يوم. يا 81 ايه 181. ماشي مشكلة حيت انا كيوصلني بزاف ديال مشغول بزاف فهمتيني. هاد الوقت اللي كنصور فيه الفيديو على داكشي كتشوفوني كنقطع بزاف. المهم نكمل دابا باش كون صورت فيديو كان فيديو فيه 165 فيو. موا باش رجعت عاوتاني لقيتو 185 باش حاجة فريدة. ما وقفت باش رديت على ياخر انا صاحبي وانا نرجع وانا نلقى هيدا. صراحة شكرا للمتابعين ديال هذا المقطع هذا. ما عرفش كيفاش نعبر هادو اللي يتفرجوا الفيديو دي وعجبهم. صراحة ظنيت بلي ينشر هاد الفيديو هذا حيت اول حاجة هو ميم. شحال هادي كانوا كيعدلوا هاديك قبل 3 سنين واخا هاديك باقي كيعدلوها دابا اللي هو او شيت وي اوغو. انا شنو شفت بلي الشيت هي الكلمة الوحيدة اللي كيعدلوا على هاد الميم هذا. ولا الميم كامل عاملينها غير لهاديك الشيت. بغيت كنعدل كنكرر كنمشي بالانشوط كنعدل تكرير من ديك او شيت حتى كملت هاد الفيديو هذا. وبغيت نزيد في الاخر عاوتاني نكرر هاد جين فهمتوا جمع فهمتي اللغة العربية الفصحى. المهم الفيديو هذا ما يكونش بالأغنية حيت ما بغيتش نخربق الهضره ديالي بحال فيديو ياخر. ولكن سمحوا لي الا شاف اي واحد ديك الفيديو ديال بيل جولدن هاند من تصدمش لان صافي مشاهده واحده. المهم ما شافوهاش بزاف حيت غالبا نتصدموا حيت في الاخر بقات واحد المشكله كبيره. دابا انا اللي عندي مشكل مع بنين سكرين فهمتي. دابا انا ندخل الصفحه الرئيسيه رجع جدول المشاهدات 209 كما قلت لكم. دابا بغيت نعرف دابا واش زاد الاخر اجابت لا ماشي هذا تزيد لايك تزيد لايك في هذه ماسني 217 32 لايك. اشكركم من كل القلب على هذا الفيديو هذا. وكاش كيتحاب لي بلي هاد الدرجه هادي يوصل لي فيو انا كنقول لكم من دابا ماشي مشكله زعما كنقطع بزاف. المهم واخا امير كما قلت لكم صافي دابا رجعني لي وين وصافي يا امير. تعرفوا مشاكل الحياة فهمتيه. ضروري ما يكون هاد امير هذاك يصدع. دابا تزادوا على مقطعات باش يردوا داكشي اللي بغا خا يسدوه وما يجيش لايكت والفيديو تعاود مليون مره باقي ما خايدك ويتي 17 ماشي خطأ بسيط لطيف. أمير قدامك كيكوح 221 كما قلت لك كتادو مشاهدة دي كل خد فيديو إيدان لا بلاش غباء من مروان كان كتحب يطول الفيديو فهمتي. وصلنا 10 وزيادة. ديموني في فيديو ديال ماينكرافت شحال وانا كنواجه اللاج معاه دوك سمحوا لي علاش هاد البارح هادو ولا البارح اقل ولا البارح المهم ما لقيتش شي لعبه باش ننزل ليها فيديوهات. مشيت نتيجه هاد ميمزات نتيجه فيديو الاصليين ونفس الحاجه كنكرر مثلا بحال هذا ديال ميمزات بارت 3 نفس الحاجه.
كونيكسيون ثقيلة عندي، فهمتي؟ نفس الحاجة. وكتبت الاخر ما تكونش باينه شي وحدين، ولكن كتبت ديسكو اوكي، زعما الديسكو ديال اوكي. انا دابا باقي ما عرفتش شكون لا سميتي ماشي هاد الفيديو هذا، شكون دابا اللي عاد نعدل اللي محسنش يعدي 6 ديزلايكات. حتى انا كنكره يعدل لي ديزلايك، عرفتي؟ الحزن. ولا شي واحد ما عجبوش المحتوى ديالي البسيط. شوف هذا اول فيديو، هذا هو اول فيديو ملي غبت هذه شهرين ما عرفتش كيفاش ننزل. بالضبط هاد زائد هادي لافينا، نبينها لكم دابا. نحط الطبع احمر، لا صح نشوف هاي. المهم هادي لفينا، ما باغيش ما خلينيش. المهم صافي هادي انا نزلت الفيديو ديال ردة الفعل، نزلت فيه الصوت ديالي فيه كل شيء، علاش ما تهرستوهاش؟ دابا كتشوفوا هاد الفيديو هذا، هادوك الفيديوز اللي عليهم مشاهده وحده، راه ماما هي اللي تفرجت لهم. هذا وهذا فيديو درت شو ردة فعل على مقاطع القديمه، ولكن هذا لا، اللي باقيين كاملين لا. هاد 3 هادو، وهاد مشاهده حتى هي، وهذا انا كنقول لكم من دابا تجربه لعبه جرين. اخيرا شي واحد شاف ديك الفيديو ديالي تجربه جرين، لعبه جرين. ولكن شوف تعب ديال جرين سكرين، شوف شحال ديال جرين سكرين. هذا الفيديو الاخراني يبان لكم هذا جرين سكرين هذا، لكن باينه ما يبان لكم شي. ادميسيون باسيد واه ذكريات، عرفتي كيفكروني باش كنت كنلعب جي تي اي ساندري ولا شفت اوتو ساندريس. هادي باقي ما حاولت نجرب ولكن ما جاش معايا. هاد الفيديو هذا غنعدلو ضروري. دابا شنو يبان لكم؟ دابا هاد جرين سكرين، هاد التصويره هادي كتشوفوها دابا ياك، هادي كانت التي قبل 8 ساعة، كتبين ما كيبانوش قصص. نعم مفضلة. المهم هادي قبل من 4 ساعة عدت التصويرة هادي. شحال كانت 150 مشاهدات، دابا ما شاء الله وصلوا 800. وانا دعموني من القلب باش نعدل احتفاليه، فهمتي؟ باش نوصلوا 100 مشترك نعدل احتفاليه بسيطه على قد الحال، فهمتي؟ صراحه عرفتي ما كنت باغي ماما تشوف هاد الفيديو هذا باش تشوفني بلي انا نزلت وجهي في اليوتيوب، فهمتي؟ حاجه كتقهر، فهمتي؟ وان شاء الله وان اراد الله، فهمتي؟ بلي انا نعدل في السيمانه ما جي فيسكا يا بسلامه.